السلام عليكم البنات والولاد اللي كيشاهدوا القناة ديالي، كنتمنى لكم ان شاء الله تكونوا بخير وفي احسن حال. اليوم بغيت نشارك معكم واحد العلاج اللي فعال وزوين الناس اللي عندهم الشقيقة وعندهم الصداع في الراس ديالهم والناس اللي كتشدهم الحمى. هاد الدواء الاسم ديالو الجيك. هاد الجيك هي اقراص كتشرب بالماء، غنية بالباراسيتامول والكافيين. فيها 500 ملغ ديال الباراسيتامول وفيها 50 ملغ ديال الكافيين. زوين بزاف الناس اللي كيجيهم صداع في الراس واللي كتشدهم الشقيقة وكيجيهم الحريق في الراس ديالهم. والثمن ديالو رخيص، يعني ما غاليش. هاد الباكيه فيها 16 قرص. الا كانتو كيجيكم هذاك الصداع في نص الراس ديالكم اولا تشدكم الشقيقة ولا يعني جاتكم الحمى، فهذا راه زوين بزاف. الاسم ديالو الجيك، موجود في الصيدليات. الثمن ديالو ما غاليش كما قلت لكم، كيدير غير شي 13 درهم في الصيدلية. زوين بزاف، وانتم عارفين الفوائد ديال الباراسيتامول والكافيين لآلام الراس. يعني الناس اللي علاقة يعني ما يقدروش يشروا ادوية غالية، فهذا راه زوين بزاف وكيوفي بالغرض. كنشربوه جوج حبات الى 4 حبات في اليوم، يعني كل مرة كنشربوا جوج حبات الا كان عندنا الصداع بزاف. يعني ما كنفوتوش هذوك 4 الحبات في النهار حتى كيفوتنا هذاك الصداع وكتفوتنا هذيك الشقيقة اللي كتجينا في الراس وداك الحريق اللي كيكون في الراس ديالنا. بزاف تاع الناس كنشوفهم كيعانيوا من هذا المشكل ديال الشقيقة والصداع اللي كيكون في الراس. بعض المرات راه تيكون من الاعصاب. الانسان اللي الناس اللي كيتعصبوا بزاف راه كيجيهم الصداع في الراس وكتجيهم هذيك الحريق. فالتوتر راه خايب، وهذاك القلق وهذاك يعني الاعصاب راه ما مزيانش ليكم، لان هو الجسم كله راه كيمرض، ماشي غير الراس، راه كلكم كتمرضوا. فمن الاحسن الانسان يحاول يبرد على الاعصاب ديالو، لان بزاف الناس كيتعصبوا وكيشكيو من هذا الصداع ديال الراس وهذا الحريق ديال الراس. الشقيقة كذلك، يعني حريق الراس، يعني فمن الاحسن نتفاداو هاد المشاكل. ما يمكنش نتفاداوهم، لان حنا دابا كنعيشوا واحد الضغط نفسي بزاف، و surtout هاد الايام وهاد السنوات هادي. ف نتوكلوا على سيدي ربي ونحاولوا نبردوا الاعصاب ديالنا شوية، لان الصحة ديالنا ما كتعوضش واخا تكون الادوية. راه بعض المرات ولا يكون عندنا حتى المال، فالمال ما كيعوضش الصحة، وكتبغي تشري الصحة ديالك يعني بالكنوز تاع الدنيا وما كترجعهاش. فان شاء الله يا ربي الله يشافي الجميع. وراه مزيان هاد الجيك، يعني راه ما غاليش كما قلت لكم، ولكن ان شاء الله راه الناس اللي كيجيهم الصداع. ولكن كاينين بعض الناس كيجيهم الصداع كيكون عندهم tension طالعه، فما يشربوش، لان هو في مادة الكافيين ما تشربوش. Tension طالعه حتى هي كدير صداع في الراس وكدير حريق الراس. المهم حتى نتاكدوا بلي راه ما عندناش، نعبروا ال tension ونشوفوها واش ما طالعاش. ماشي غنجيو نشربوا ولا كانت عندنا ال tension طالعه، ما خصنا نشربوا هاد الادوية. كنتمنى هاد الفيديو ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، اشتركوا مع الاهل والاصدقاء باش تعمل الفائدة على الجميع ان شاء الله. والى اللقاء في فيديو قادم باذن الله تعالى.